عبد اليوم ربي. عبد الياف ربي إلى قبلوا الوالدين، إلى قبلوا الوالدين. ددن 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 ددن. وهغني واه خويا ابراهيم يا ميمونة يا ربي، يا ميمونة يا ربي، يا ميمونة يا ربي. إلى قبلوا الوالدين، إلى قبلوا الوالدين. خويا اسماعيل ناس الشربة ياسين والشاب ياسين واه ديجي حسن ناس ولاد فارس. وراح قبلوها ابن ما، وراح قبلوها ابن ما، وراح قبلوها ابن ما. اجيب الطلبة يفتي هوا، اجيب الطلبة يفتي. وحده وحده. شاشو طوموندي من عند حميد الشرفة، قال لي اسماعيل شيها في لابيست هو حميد، قال لي الشرير. نبكي وصوب الربا، نبكي وصوب الربا. اخويا حسن واه. نبكي وصبر بابا، نبكي وصبر حي، نبكي وصبر انا الكاتبة، نبكي وصبر. نبكي وصبر بابا خويا حسن، نبكي وصبر انا الكاتبة، نبكي وصبر بابا. وش يقدني نبكي وصبر انا الكاتبة. هذه سمير خويا حسن قال لي طيب ودربح، قال لي كلشي بروحك حبسها كاع. خويا حسن، خويا حسن عطينا الضوء، قال لي كلشي بالبركة على عابد خويا. قال لي كاع الجمعة اللي هنا، قال لي خويا حما، قال لي الغني، قال لي نطفة اسحاق، قال لي الجماعة كاع كيما راهم هنا. قال لي القصيدة اللايم حالي. خويا حسن اي جاية. يا مسقم سعادي سقم لي سعدي نور. خويا حسن خويا طيب قال لي حيلي كاع الناس اللي هنا. ارجع حبسها كاع. انا طيب راه يهضر قال لي حنا كاع خاوه كيما رانا هنا. قال لي ماذا بيك تجيب النقص تاع خاوه خاوه، قال لي اللي يبغي خوه كاع يرقص معاه. هذا طيب راه يهضر قال لي عنده صاحبه يبغي يرقص معاه. قال لي شو demandé خاوه خاوه. قال لي الناس الشعب الابطال كامل خاوه. نهاون هذه ما عن طيبة. قال لي خويا جمال وناس بولفراد، خويا ابراهيم وخبار بيطار. خاوة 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 خاوة، خلصت لي انا الموت خاوة خاوة، علي راح مرنك خاوة خاوة، خلصت لي انا الموت خاوة خاوة، علي راح مرنك. رشتي لي مع صاحبي صعبة صعبة، وانا دايرك مع نابتي صعبة صعبة، رشتي لي مع صاحبي صعبة صعبة، انا دايرك مع هلي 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 تابو. قال لي ناس لاصيتي، قال لي داود، قال لي جمعتو كاع، قال لي ناس الكريميه، قال لي مصطفى بالغيبيه وجمعتو، قال لي ناس سوناغاز، قال لي مصطفى وجمعتو، قال لي خرم وجمعتو كاع، قال لي ناس الشريعة. صعبة صعبة دايرك انت يا الامر، صعبة صعبة الساعة اللي جا وجر، صعبة صعبة ودايرك انت يا الامر، صعبة صعبة اللي جاي يجرى. خويا الغالي خويا اسماعيل ناس الشرفة كامل، قال لي ناس الشعب البلطال. خاوة خاوة ودايرك انت يا الامر، خاوة خاوة الساعة اللي جاي يجرى. قال لي يحيى، قال لي يحيى الله صدق، واه ناس بولبراد خويا جمال. صعبة خلصت لي انا الموت، صعبة صعبة علي راح مرقيك، صعبة صعبة خلصت لي انا الموت، صعبة علي راح مرقيك. عدت المال زادت الصحة يا بنت حلال، الصحة قبيحة يا بنت المال زادت الصحة يا بنت حلال، بالصحة قبيحة بالصحة قبيحة اخويا تبرع عجالة. حقرتني بنت العاصمة شدت روحها بنتهم، شدت ودرب اللي غم وفينا يا الأمانة، يا بنت المال زادت الصحة يا بنت حلال، بالصحة حلال. ولابسة زيد البس الطالون تمشي قبالو ودير في السينمات، لابسة النيلوة زيد البس الطالون تمشي قبالو ودير في السينمات. ويلي يا ودي يا ودي طيب. قال لي جمال برشيش، قال لي كاع الجماعة كيما راهم في الحبيس، قال لي la famille اسحاق و la famille زنجبيل، قال لي كاع خوا خوا ماشي ديك الملوك الجاية. وحده وحده خويا. تعري خليك للشر تبات خويا نوصيك وإلا المرأة دارت بيك راح تعريك خليك للشر تبات يا ويلي يا ودي يا ودي خويا اسماعيل تمشي قبالو ودي فل لابسه النيل وما ارجع هاك الحسين هاك وي خالي وي كاينه 50 mille من عند خو مولاي السلطان. قال لك بالبركة على مولاي السلطان وعمارة الدار والذرية صالحه والعقوبة الفايش تاع دراري. قال لك حي لي غاشي تيجي ويحيى شيخنا غاشي مسينا ويحيى بالشرقي ويحيى قاسم اللحظة علي بن سيلة غاشي بولفلاد عماري ودليل كحل يحيى لافامي زنجابيل وعلى راسهم بيسا هكا زيد. وبالبركة على مولاي السلطان ما داروا عمارة الدار قول له يجيب costume تاعو ويجي قابلنا. يحيى دقاود عيشون يحيى عبد المالك عمي محو غاشي تلمسان هكا والقصيدة لابسة النيلو زايدة لباس الطالو تردح له بالو وتدير في اللقطات. ويحيى مراد القلوش هكا حبس. ويحيى خوتنا الدرابكي والجماعة والميعاد وجماعة الطابلة و la famille صحراوي la famille زيد الخير وراهم ابني عمو هكا. ويحيى زنجبيل الغاني ويحيى الحاج قوطة ويحيى مصطفى زنجبيل هكا ويحيى بن جاوي حما ويحيى الطيب ودرابح ودقة القولية هكا. وتحيا جمال مشيش هكا زيد هاك شيخنا قصيدة لابسة النيلو هيا هاك واه الشيخ الحسين واه خويا نوصيك ولا لا دارت بيك راها تعريك خليك للشر تبات ولا ما لابسة النيلو زينة لباس الالو تمشي قبالو ودير بالسينما لابسة النيلو زينة لباس الالو تمشي قبالو ودير بالقطعة يا ولدي يا ولدي يا ولدي الجمعة صعبة يجيب الرتب ويبقى يطبطبه ويعاون بميته. الجمعة صعبة لا يجيب الرتب ويبقى يطبطبه ويعاون بميته. يا ولدي يا ولدي يا ولدي لبسها الدينو زيد الباس النالو تمشي قبالو ودير بالسينما ولابسها النيلو زيد الباس.